هاد القصة اللي غادي نعاود لكم النهاية ديالها ما غاديش تطيح لكم في البال، لأنها نهاية غير متوقعة. وكيف العادة كاينه الاستفادة. بلا ما نطول عليكم يلا نبداو القصة. كان واحد السجين مسجون في واحد القلعة، وكان محكوم عليه بالإعدام، وما بقى على تنفيذ الحكم غير ليلة وحدة. وفي ذاك الليل وبين ما السجين غارق في التفكير والخوف، تفتح باب الزنزانة فجأة، وهو يدخل عنده الإمبراطور مع الحراس ديالو. قال ليه الإمبراطور: غادي نعطيك فرصة أخيرة، إلا عرفتي تستغلها تقدر تنجي حياتك. قال ليه: كاين واحد المخرج هنا في الزنزانة ديالك، وما عليه حتى شي حراسة. إلا لقيتيه وخرجتي منه فراك حر، وإلا ما لقيتيهش فراه غدا مع شروق الشمس غادي يجيو الحراس ويديوك للإعدام. المهم فكوا ليه السناسل، وخرج الإمبراطور والحراس ديالو ومشاو في حالهم، وبقى السجين بوحدو. بدا كيقلب في الزنزانة بجنون، قلب في الحيوط، في الأرض، في كل زاوية. وفجأة بان ليه واحد الغطا مخبي تحت واحد الزربية قديمة. حيد الزربية وحل داك الغطا، لقى واحد السلوم كينزل تحت الأرض. هبط معاه ولقى شي دروج كيطلعوا للفوق. بقى طالع معاهم حتى حس بالنسيم ديال الهواء، وهو يقول في راسو: ها الأمل بدا كيبان. ولكن في الأخير لقى راسو في واحد البرج عالي بزاف، والأرض ما بيناش. وبديك العصبية ضرب رجلو مع الحيط، وهو يحس بواحد الحجرة كتحرك. حركها من بلاصتها ولقى واحد الممر ضيق بزاف. دخل معاه وهو كيزحف، وسمع الصوت ديال الماء، وزاد كبر الأمل في قلبه، حين تعرف أن القلعة قريبة للنهر. وفي الأخير وصل لواحد النافذة كانت مسدودة بالحديد، وبقى كيتفرج منها على النهر، ولكن ما قدرش يخرج. رجع وعاود قلب وحاول من جهة أخرى، كل مرة كيبان ليه الأمل، وكل مرة كيلقى الطريق مسدودة. وبقى هكا الليلة كاملة حتى عيا وتعب وخاب الأمل ديالو. حتى طلع الصباح وجا عنده الإمبراطور والحراس ديالو، حلوا الزنزانة ودخلوا عنده. قال ليه الإمبراطور: شفتك باقي هنا. جاوبو السجين بحزن وقال ليه: كنت كنظنك صادق معايا. قال ليه الإمبراطور بهدوء: إيه راه كنت صادق معاك. قال ليه السجين: قلبت في الزنزانة كاملة حتى عييت، ما خليت حتى بلاصة ما جربتها. فين هو هذا المخرج اللي قلتي ليا؟ قال ليه الإمبراطور: باب الزنزانة كان محلول من البارح، ما سديناش فاش مشينا. سكت السجين، ولكن للأسف فهم متأخر. العبرة من القصة: الإنسان بزاف المرات كيصعب الأمور على راسو، وكيقلب على الحلول المعقدة، وما كيشوفش الحل البسيط اللي قدامه. حياتنا تقدر تكون سهلة إلا فكرنا ببساطة، وكتولي صعيبة ملي كنصعبوها بتفكيرنا.